السلام المتتبعين والمتتبعات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اليوم ان شاء الله نقدم معكم مركز الحامض. عندي هنا 2 كيلو ديال الحامض. غنحك ليه القشره ديالو، غير القشره الصفراء فقط. بسم الله. انا هنا راه غسلته مزيان ونشفته من الماء. كنديرو في هاد الحكاكه رقيقه. كنبقى غادا على هاد الطريقه هادي حتى كنكمل كلشي. غير القشره الصفراء بوحدها باش ما يجيناش مر بزاف. كنحك غير الصفر فقط، ومن بعد هاد الحامض اللي غادي يبقى عندي غادي نعصرو. ما حكيت الحامض ها نتوما، غير القشور ديالو رقيقه بزاف. دابا ان شاء الله غندوز نعصر. بسم الله. نعصر الحامض، انا حكيتو ها نتوما. ونعصرو مزيان. انا كنعصرو في هاد العصاره هادي ديال الضو، ولكن كنعصرو غير كندورو غير بيديا لان ما عرفتش مالها حبسات. نبقى غادا على هاد الطريقه هادي حتى نكمل هاد المقادير اللي عندي كاملين ديال الحامض. بعد ما عصرت الحامض هذا كنزيد عليه هذا. كنزيد عليه كيلو ديال السنيده. بعد كنحركو كامل على هذا الشكل هذا حتى كتذوب ديك السنيده فيه، وكنغطيه بلاستيكه وكنخليه في الثلاجه. هذا كنخليوه 24 ساعه في الثلاجه. عاد كنصفيه وكنحتفظ فيه بلاستيكات وكنديروه في كونجيل. وقت ما بغيناه كنجبدوه. دابا من بعد ما دازت 24 ساعه انا غادي نحيد ليه البلاستيكه ديالو اللي مغطيه فيها. بسم الله.
هانتوما كيفاش كيولي. كل مره كنت كندوز ليه للثلاجه كنحركو كنرجع نغطيه. كيولي معلك كيولي زوين. دابا ان شاء الله انا غادي نسقيه. بسم الله. كنبقى ندير له هكا حتى كيتصفى كامل كيتقطر. بالنسبه للقشور ديال الحامض ما كنلوحهمش، كنخليهم كنديرهم فواحد البواطه ولا كنديرهم فشي بلاستيكه. وقت ما بغيت ندير الكيك كنجبد كندير منهم شويه تعود من حك الحامض كندير من هذا راه كيجي زوين بزاف، بخصوص انه ولا معلك مع سنيده. السيرو كيولي على هذا الشكل هذا، هانتوما كيولي عاقد. انا غندير كاس ديال العنبه. الكاس ديال العنبه راه فيه كبير وفيه صغير، انا عندي هذا كبير شويه عريض. بسم الله. كناخذ واحد البلاستيكه وكنكبو فيها بهاد الطريقه. كنحاول نطلع هاد الهواء اللي كيكون هنايا. ونحزمها على هاد الشكل هذا، ووقت ما احتاجيناه كنجبدوه كنديروه مع لتر ديال الماء. والديسير اللي بغينا كنزيدو عليه، يا اما نزيدو عليه تفاح يا اما البنان اللي بغينا، اي ديسير كيعجبنا كنضيفوه عليه، راه كيجي زوين بزاف. غنبقى غادا على هاد الطريقه هادي حتى نكمل كلشي. من بعد ما كملت انا هاد البلاستيكات جاوني فيهم كاس، يعني 6 ديال البلاص، 2 4
6 البلاستيكات جاوني فيهم كاس، ووحده جاني فيها كاس وواحد شي شويه. كندير لهم بهذه الطريقه هذه، كندخلهم في الكونجيلاتور على هذا الشكل هذا. من بعد ملي كيجمد كنفكهم بحالها بهذه الطريقه هذه، كنهز كل وحيده بوحدها ملي كتجمد، وكنديرها في نحطها بوحدها بلا ما كتبقى عندي هكا في البلاطو. انا كنجمعهم هكا باش كيبقاو مجموعين ليا، حيت حطيتهم في الكونجي بحال هكا كيميلوا ما كيبقاوش كيف ما هما. بالنسبه لهاد القشور ديال الحامض انا ما كنزلطهمش، كنديرهم في بلاستيكه ولا في شي بواطه، كنجمعوا على هذا الشكل هذا في هاد البلاستيكه بحال هكا. هانتوما الا بغيت ندير الكيكه ولا الكاب كيك ولا ندير شي حاجه اخرى كناخذ منه واحد شويه، راه كيولي معلك. هانتوما وحتى المذاق ديالو زوين. كنبسطو على هذا الشكل هذا باش ملي كنبغيه كناخذ منه واحد الطريف وكنخدم به. حتى هو كنديرو مع هذا البلاطو هذا كنجمع كلشي. كنتمنى هاد المركز ديال الحامض ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه وتابوناو معايا وتخليو لي التعليقات ديالكم، وبالصحه والراحه.